السلام عليكم. معكم رشدي مهدي، مرحبا بكم في هاد لا سيري ديال في جي اس. دابا غادي نشوفو في جي اس اون بروفوندور. غادي نشوفو السانتاكس بيان سور. اول حاجه غادي نمشيو نانستاليو في جي اس. كاينه هاد لا فاصون دانستالي، دونك tu peux l'installer comme ça. ولكن انا pour l'apprentissage يكون داكشي basique. Je vais utiliser juste un CDN. Comme ça, غادي نزومو juste sur le syntaxe. Donc, je vais créer un fichier, on met index.html. غادي créer un dossier. تقدروا ما تكريوش dossier. انا je vais le créer. غادي ندير فيه app.js. غادي نمشي ل HTML. générer VS2. Ok. srcgs app.js. غادي نحتاج البوستراب. دونك فوالا انستاليه via cd. اوكي. اول حاجه غادي نبدا بها هو ليليمون ديالي. نقدروا نبداو من الفي جي اس. اول حاجه قلنا غادي نديروها، غادي نبغي نافيشي ما فاريابل باغ اكزومبل ميساج. الا مشيت لاباج ديالي كتافيشا لي ميساج. دونك مازال ما تعرفهاش بيان سور. بما اننا انستالينا في سي دي ان، دونك عندنا لاكسي لواحد لوبجي اللي هو في جي اس اللي هو هذا. دونك غادي نمشي نانستانسي. دونك غادي ندير نيو في جي اس في نو. دونك اول حاجه جو دو انيسياليزي ليليمنت. دونك ليليمون ديالي غنسميه اب. دونك غندير ديف اب. فوالا وسط منو غادي ندير فيه كاع الحوايج ديال في جي اس. فو فيغ اتونسيون. الا سميتي هنايا شي سميه خصك ضروري تبدل هاد السميه هادي. انا غالبا كندير ليها بحال هكا في اب. فوالا. دونك الا بغيت انتربريتي هاد لا فاريابل هادي ميساج، عندي الحق كما شفنا في لا فيديو الاولى فواحد لوبجي داتا. هنا كندير فيه كاع لي داتا ديالي. دونك غادي ندير ميساج سمي hello everyone. دونك الا مشيت اكتواليزيت فوالا ها هو كيافيشي ليا. ايماجينو بغيت نشد هاد الميساج نديرو في ان تيتر كبير، نديرو h2. اوكي. وهاد لو تيتر هذا بغيت نبدل ليه لا كولور ديناميكون. دونك من هنا غندير واحد كولور اون فاريابل، وهاد الفاريابل غنسميها ريد ولا جرين بلو. دونك هنا غادي نمشي نكري دي كلاس كوم سا غير باش يبان لكم. دونك هنا ستيل هنا غندير ريد باغ اكزومبل. غندير كولور ريد. غادي نبليكي هادو بيان سور. هذا غادي ندير ليه جرين. اوكي. Et je vais tenter de faire comme ça, classe
égal comme ça. Red là الفاريابل ديالي سميتها color دونك غندير ليها color comme ça et je vais actualiser هنا كيخرج لي ايرور دونك ما كيعرفش هاد السانتاكس هادي effectivement عندنا في جي اس الا بغيتي تباسي اون فاريابل لواحد ديريكتيف سبيسيال دونك هاد كلاس و اي دي هادو سون دي بروبريتي ديال الباليز h2 il faut bind كنقولها bind دونك عندنا واحد السانتاكس لي بحال هكا v bind دو بوين كلاس وكنحيد هاد لي براكيت لي دو براكيت نحيدهم comme ça donc v-bind دو بوين كلاس فوالا مشيت بدلت هنا دونك عطيني لا كلاس بوين ديناميك ها بدل لي لا كلاس دي ها بدل لي لا كلاس الا بغيت ان راكورسي حيت صراحه انا ما كنستعملش هاد السانتاكس هادي دونك كاينه واحد السانتاكس ان راكورسي دونك كنحيدو هاد في باين كنخليوه كوم سا و جو كخوا هاد السانتاكس بلو سان دونك دون بوين بيان سور الا حيد دو بوين دونك غادي يعتبرها كولورا كلاس دونك ما غاديش يلقاها بيان سور فوالا دونك il faut faire attention دونك الا كانوا des propriétés ديال une balise il faut penser de faire deux points اجي نطونطيو نديرو شي حاجه اخرى دونك اجي نشوفو نمشي فيف je vais faire un truc comme ça هادي خديتها من لا دوك دونك variable سميتها سي سين شوف ok je vais tenter de faire alerte point alerte success ok donc je vais tenter de faire hello PHP Maroc ok hello PHP Maroc je vais بغيت هاد l'élément نافيشيه ونماسكي دونك عندنا واحد لابيل سميتها vif هنا غندير لها سين هنايا مع عطيتها ترو سين ترو دونك سي نورمال il va être affiché ولكن هنا الا بدلت ليها false مشات اوكي كاينه اون اوتر ابل هي في شو تاهي لا ميم شوز اوكي بون كيلكان غيقول لي شنو الفرق ما بين في اف و في شو غادي نمشيو نزوميو عليها دونك في شو دونك غنمشي نانسبكتي في شو دونك ها ليليمون ديالي كيكون ديجا ديسبلاي نون يعني ليليمون كاين في الدوم ولكن il est caché par contre الا درت فيف l'élément ديالي ما كاينش كاع اصلا n'existe pas دونك هذه هي لا ديفيرونس بين في اف و في شو الا بغيت نافيشي الالز ديال نستافيغ ديال في اف مثلا الا كانت الكونديسيون ماشي في اف صحيحه افيشي لي هاد ليليمون الا ما كانش الالز افيشي لي هادي bien sûr كاين Vue.js donc je vais tenter de faire comme ça danger je vais faire comme ça error bien sûr غادي ندير ليها comme ça هاد السنتاكس غتافيشا فوالا هي تافيشات bien sûr الا درت راكم عارفين الريزلتا دونك فوالا la même chose كاينه une syntaxe pour moi c'est plus logique c'est plus humain كما تنقولوا دونك غادي نحيد في اف وغندير جوست في else
Voilà, ça marche. غادي نشوفو غادي نشوفو غادي نشوفو في فور. Donc je vais créer un objet, euh, pardon, une variable type array. Donc cities, liste des cities. Ok. Je vais faire Casablanca. On va Marrakech. Tétouan, etc. عندي variable cities. Donc تحت من alert danger, je vais faire ul li et je vais faire vue for. Donc city, il faut faire attention, city in cities. Ok. Et je vais afficher city, bien sûr. Il va faire l'itération. Il a besoin d'afficher l'index, bien sûr, possible. Clé value, qui m'a fait les langages de programmation. Donc, je peux faire comme ça. Ça. Index city. Afficher un index. Voilà, à l'axe. Donc, c'est index city. Et voilà. Voilà. Je peux tenter de faire un objet. ID. Point. Non. ID, voilà, 2.1. Name. 2 points. Non. Bien sûr, je vais changer ça, ça et ça. 1, 2, 3, 4. Voilà. Allez, là, au lieu de faire comme ça, je peux faire comme ça. City. Là, je ferai city.id, city.name. Voilà. Donc, احنا شفنا quelques fonctions ديال Vue.js. شفنا كيفاش نباسيو الفاريابل بحال ميساج بحال color. شفنا كيفاش نبانديو الفاريابل في اون ديريكتيف سبيسيال بحال كلاس h2. كيفاش ندوز اون كلاس ديناميك. كنديرو هاد السانتاكس هادي سواء في بايند دو بوين ولا كنديرو ان راكورسي دو بوين كلاس. شفنا كيفاش نافيشيو ولا نماسكيو بشي ان اليمون سواء في اف ولا في شو. وشفنا لا ديفيرونس بيناتهم. في اف دونك ليليمون لي سيبلي ما تيكونش عندنا في الدوم، دونك il n'existe pas في الدوم. باغ كونطخ في شو تيكون ديجا في الدوم، غير عنده لا كلاس ديسبلاي نوع. وشفنا الفي الز يعني العكس ديال لا كونديسيون. وشفنا في فور